السلام عليكم الاخوان. بونجور توس. دونك مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ديال غدا ديال ديمونش لو 28 مارس اللي غيكون في اوتوي تنقاز 4400 متر سيبل شاس. دونك واحد لا كورس تري ديفيسيل اي تري اوفيرت. دونك بصحة اللي البارح سمع الفيديو ديالنا وخدا دي ستريس 14 وعرف يوظف زاد الناف، لان في الفيديو شعرنا لكم على الناف هو اللي كان خصكم تزيدوه، بازار ما كانش فيه الثقه، وقلنا لكم لعبوا اكس توتال. دونك ديزورد كان بين يديكم. انا بالعاني خليت ما بغيتش نزيد ديك يا الناف يا السات كدا ونحط لكم الناف اكس توتال وكاع حتى السات اكس توتال، تلعبوا دوبل اكس توتال وتخلصوا. دونك ليسونسيال 3 نوامر د لا باز راكم خديتوهم، الا ما شديتوش بهم الكينتي راكم صراحه والو. حنا بالنسبه للجروب ديالنا خرج علينا الطمع هاد النهار. دونك 10 13 وركنا عليها في الجيملي، ما عرفتش واش باعوا الماتش واش شنو، حيت داك الدوز صراحه راه ما كايناش بلاصتو معاهم تما. هادشي ولا فيه علامات استفهام كبيره. دونك هادشي كيبقى هكاك. حنا شدينا العشرة حطيناها في الراس ودرنا 4 اكس وزدنا داك 13 و 14 وقتلت البازير والله يمو ما تلعب فيها بالله، ملعوبه مع الكات ود. دونك سي كنا كنقلبوا على اوردر 23 ديزوردر ما بغاش في هادي. دونك العودان ديالنا ديستانسا والكات ود اللي لعبت بيهم. وديما هاديك لاباز اللي عطيتكم ديال 10 13 14 هي اللي كاينه، يعني حتى اللي لعبها دوبل اكس توتال بصحتو ويقدر يدي فيها بونيسات ويدي فيها جوج ديزوردرات نتاعو. دونك حنا ما كيبقاش فينا الحال على هادشي، كيبقى هذا هو الوجه. بالنسبه لي انا كشخصيا اليوم خسرت جميع الكورسات الاول والرابع، الاول والرابع الثاني والرابع الثالث والرابع، الاول والرابع الثاني والرابع الثالث والرابع فوطو. في الاخر كيجي عاود كيضرب لك عاود الاخر، حيت انا كنلعب بريزات شويه دي فوا 20 فوا 5 فوا. دونك كليت العصا شويه اليوم عادي ماشي مشكله. حنا راه كنجمعوا عندهم في السنيدقات كنتيريو داكشي كله في دقه. هذا هو لو جو كيبقى. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان اللي عندنا به الغرض avec le numéro 1 c'est Dr Calio. Donc en garde de 6 ans 73 kg, l'entraîneur Cotier, le driver Poirier 7e 6e 4e 3e 4e premier في لا ميزيك نتاعو. دونك هنا يكون دار الدخله بهاد 6e و 7e. عاود كيبقى برومي اونديكاب عندو غدا. دونك ندوزو نشوف لو نيميرو 2 سي ديو غراتياس، لونترينور دايرو، لو درايفر ليسترا. دونك 6ème 3ème 2ème برومي اي دوزيام في لا ميزيك نتاعها. فيميلا دو 8 ans 72 كيلو ديال الثقل على القرف هذا، برومي اونديكاب غدا الله يعاون. Et on continue avec le numéro 3, c'est Erja. Donc l'entraîneur Marc Roland, le driver Goué Fenech, femelle de saison 70 kg, 8e في الهي في الدخلة، premier 5e في سيبل شاس. دونك هنا كانت رونطري باش دارت هاد الويتيام كدير لي زونديكاب. دونك لو نيميرو 3 ناخدو ليكم في لاكوتي. اتونسيون طوكار باق مهم فحال ما هكا. حنا خديناها في اتونسيون دابا اوتسايدر اي فافور، حيت انا كنقيد عندي راه كنلعب الاخوان نفس اللعب لي من لهنا اللي كنعطيكم. دونك هذا خاسر مع فانفارون يتلاح في اتونسيون غدا دوزيام كورس ابري لا رونطري. موحات ماشي شي عاود زعما اللي كيخلع بزاف وغنخافو منه، ما تخسر عليه 12 درهم على حساب مارك رولاند. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 4 دارلينغ دي بوردر، l'entraîneur Lagnest et Maker 5e 2e premier 2e في لا ميزيك نتاعها. دونك خاسرة مع ديوغراتي
هادي في السيبل في البو اوتوي رابحة. دونك تا هي غدا برومي اونديكاب عندها بزاف ديال العودة اللي عندهم غدا برومي اونديكاب، مي على حساب ماكير ما غاديش نقتلها في خطرة، وغادي ناخدها ك اوتسايدر اونغر دو 8 ans هاد الكات. دونك لو numéro 4 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 5, c'est Steren Kran. Donc l'entraîneur Vanna, le driver Batros. واكل قتلة هنايا عند بزاف العودان ورابح 3 العودان. السيبل شاس كان بتسعودو 5 كيلو ونص، حيدو ليه 1 الكيلو. دونك في اوتوي مانك دو تيران. غدا بوسيبل يدير معاهم 5. دونك لو نيميرو 5 غناخدو ليكم ك طوكار. اي اون سمعوا الفيديو كله الدراري حتى الاخر باش الا كان شي اصلاح في الاخر راه غادي نصلحوه. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 6 سي مونت غيرولت. دونك لونترينور مارك رولاند، لو درايفر روغريغيز، اونغر دو 7 ans 68 كيلوغرام، 7 في السيبل، 2 9 اي 6. دونك بالنسبه لي هذا كيبقى براني على هاد الكاتيجوري غدا ديال الكينتي. حصل مع فانفارون. هاد فانفارون راه كنعرفو انايا عاود مزيان داير عليه 6. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو 6 سي ان طوكار بور موا دومان. اي اون خدينا من بعد ما خدينا 6 كطوكار اون كونتيني افيك لو نيميرو 7 سي جينتي هوم. دونك لونترينور غاب ليندراس، لو درايفر لو فيبر، 2 في الهي هنايا في انجر، اوتوي دير 4. طوق 16 بارطون ديجا رابح في السيبل. دونك بالنسبه لي هاد لو نيميرو 7 غنحطو لكم غدا ك فافوري. لو نيميرو 7 سي ان فافوري بور مو. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي ميلانيسكا. دونك فيميلا دو 5 ans لو ميم انترينور دو نيميرو 7 غيديها دو شيطاري، 3 في السيبل، طومبي اي بروميي. دونك هنا كتبقى رابحة مجموعة ديال الخيول ونقصو عليها كيلوغرام. دونك الا ما طاحتش راه هي الغانيون غدا هاد الويت. تقدر عاودا غدا تضربهم بحق بلاتي. واحد القضيه راه 4400 واش كديرها بعدا ولا ما كديرهاش نيت في 4400. دونك عاود دير لا باز لو نيميرو 8 الا ما طاحش راه كاين في لاريفي غدا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 9 سي اونغي فيل. دونك لونترينور ليش ميم، لو درايفر اوبراين ولات عنده 13 عام باقي كيجري هاد المصيبه. اريتي في الكورسه الاخرى، برومي، دوزيام اي 3 في السيبل شاس. هنا كان اريتا. دونك فونتين بلو اوتو تسات. هاد العودة دا على حساب لاج ديالو موحاش كمل معاهم غدا 4400 متر. دونك بالنسبة ليا غدا غنلوحو ليكم في اتونسيون هاد لو نيميرو 9 بحال والو غدا يتسوق اخر كورسة هذا يمشي للبطوار. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 10 سي ديفلي ريفر ان. دونك لونترينور بيلتي، لو درايفر شارون عنده 11 3 برومي 2 5 برومي في لا ميزيك نتاعو. تصيد في هاد الكورسه كان خسر فيها، حيدو عليه 1 الكيلو غدا. كيبقى رابح فانفارون و داك الكاتيجوري. هنا راه خسر حيت كان عنده البرومي اونديكاب نتاعو. دونك غدا ما غيتفاكش معاهم وغناخد لكم ديسكا اوتسايدر من العودان ديال لاباس حتى هو. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 11 سي دولار دي موت. دونك لونترينور فوين، لو درايفر زولياني. دونك ما جاريش من 29 في شهر 11 كيبقى رونطري. عنده طومبي 6 5 اي 2 في سيبل شاس.
كيبقى خاسر مع داك الكاتيجوري فانفارون والدوكس دين ديف لي ريفر هو المخير فيهم هنايا. دونك هاد العود هاد الأونز هذا راه باقي خصو يجري، باقي خصو يدير الدخله، باقي خصو بزاف ديال الحوايج، غنقول ليه تهلا. و نكونتيني افيك لو نيميرو 12 سي فانفارون سبيسيال. دونك عندو 7 ايام في الدخله من بعد لا رونطري معاهم، 5 ايام 3 4 كضربو ديفلي ريفر. دونك خصني نشوف هاد ديفلي ريفر اللي راه بحال دوز دابا، خصني نعرفها شكون هي. ديس خدينا هكا فافوري باين لاربون. غدا الدوز غيطلع غيبلاصي معاهم. ديس خدينا هكا اوتسايدر، دونك الدوز تا هو كا اوتسايدر حدا صاحبو. دونك لو نيميرو 12 سي ان اوتسايدر بور موا. Et on continue avec le numéro 13, c'est Dox Dean. Donc l'entraîneur Lendres, ماشي Gap et شي حاجة. غيدير فيلي بيرون اونغر دو 8 ans 65 كيلوغرام. عنده دوزيام ويتيام تروازيام كاتريام في لا ميزيك نتاعو. دونك كيبقى داير معاهم هنايا دوزيام مشى طوكار وما بانش في 4400 متر. ويتيام مع فانفارون كيضرب هاد الدولار شكون هو الأونس. دونك هاد 13 ضارب الأونس. ملي كان هنا كان غادي ب67 كيلوغرام، غدا حيدين عليه 2 كيلوغرام، كيبقى حذاري منو. مي مالغري هكاك مازال خصو يجري شويه، عاد يقدر يبلاصي معاهم. دونك اون كونتيني افيك لو نيميرو 14. وهاد 13 هذا غنحطوه تا هو في اتونسيون، عاود تخسر عليه 12 درهم وصافي. Et on continue avec le numéro 14, c'est dernier cri. Donc l'entraîneur Lagnest, le driver Gela, 5e, 6e, premier, longueur de 8 ans, 65 kg. غدا premier لا ماشي premier handicap ديالو، دونك 15 بارطون. رابح ال11 تا هو، هداك ال11 راه هو الدولار دو شي حاجة. دونك هاد لو نيميرو 14 غدا كيبقى يقدر يدير معاهم 5 وغناخدو ليكم كطوكار. دونك بالنسبة ليا لو نيميرو 14 سي ان طوكار بور موا. Et on continue avec le numéro 15, c'est Bandero. Donc l'entraîneur Pacomé, le driver Bouran, 64 kg ونص، اونغر دو 6 ans، داير معاهم هنا 6e فهاد الكورسة اللي كان مشى مع هاد ميلانيسكا. كنت لعبتو فهاد الكورسة هادي، انا عاقل على هاد العود هذا وما جاش، دار 6e. دونك غدا خاصو يجي هاد الكنز وغادي ناخدو لكم كفافوري بالنسبه ليا. وغنزيد نبرعكم بعود اخر ديال لاباس باش نوليو عندكم 3 العودان بازا الاخوان. انا غنبازي باه غدا يجي ولا ما يجيش، خصو يبلاصي معاهم. Et on continue et terminer notre quinté avec le numéro 16, c'est Espion de VNDC. Donc l'entraîneur serreur, le driver Shailo, 52 kg ونص، longueur de 5 ans. Donc هاد longueur de 5 ans غدا premier handicap نتاعو جو كخوا ولا دوزيام handicap. هنا مكاينش داير لا رونطري، ما جاريش من شهر 10، جرى معاهم فهاد الكينتي هذا، دار ديزيام 65 كيلوغرام. غدا محيدين ليه 2 كيلوغرام ديال الثقل، دونك تا هو حذاري منو. وغادي نزيدو ليكم في اتونسيون. خدينا 4 النوامر في اتونسيون. هادوك 4 النوامر اللي خديناهم في اتونسيون غدا ما غاديش يخلعونا بزاف، دونك غادي نعولو على لا باز ديالنا ان شاء الله اللي خدينا فيها 3 د العودان. ويعني اللي كيلعب شويه صحيح راه يقدر يوظف دوك 3 د العودان، يدير دوبل اكس ويزيد الشيء الاخر اللي بقى كله كاع ما
يعني اللي كيلعب شويه صحيح فحالنا حنايا، اللي كيلعب على قد الحال يقدر يسد 3 العودان ديال لاباز، يزيد من عندهم واحد من عنده يشوف البوله ولا يشوف شي لعيبه واحده اخرى، ولا الا جبت شي عاود هو تاق فيه ما يمكنش تفوت لك 3 العودان. البارحه كان فيا ما نزيدكم 9، ولكن يعني راه درت المزيان بدوك 3 العودان صافي، وكنت عارف في الكاطورز غيدير 5 ايام البارح. مي بون كيبقى هذا هو لو جو واللعب. نتوما خديتو 3 نوار يعني كنتي ابوني راه غتاخد كتر. دونك ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، واللي باقي ما تابونيش ابونا ويفعل الجرس. النويمرات اللي عطيناكم راه غدا كورسه شويه واعره. دونك هذاك صحاب البريمي اون ديكاب بحال هذاك بريمي اون ديكاب لعب منهم انا الكات على لونطرينور ديالو اللي هو ماكير. دونك ملي كنعطي 3 د العودان د لاباز راه كنسهل عليكم اللعب، واخا راني عاطي 13 د العودان، راه دوك العودان الاخوان كنعيا نشوف فيهم زعما كنبغي نقتل، ولكن راه ما نعرف تقدر تقورب من شي حاجه اللي نقدر نفيدكم فيه. هادوك ديال اتونسيون نقدر نحيدهم كاع انايا غدا، كما نقدر على حساب الكوطا يبان ليا البلان. دوك 3 د النويمرات غنشدهم في لاباز انايا وغادي نشوف معاهم وصافي هادشي اللي كاين. دونك كان معكم جروب اون ليكينتي اللي ديما كيعطيكم اللعب. متنساوش الاعجابات ولي لايك الفيديو، واللي باقي غيفضح لاباز ديالي شي وحدين شتم فتحوا لابازهم محيت راه غادي نمحيهم هما هاد المره، غندير لهم بلوكي من الكونط. بغيتي تحط شي لعب حط مرحبا بك، ولكن فوت دوك النويمرات اللي كنحط انا في لاباز دوك راه كنعاونك بهم. والله يعاونكم الاخوان.